لا لا، العباد اللي كانوا تماك ما نخدمش معاهم. انا pour moi نعرف مليح JSK ونعرف les anciens dirigeants ديالهم، la plupart كاع ماتوا. كي كنت نلعب في JSK كانوا une certaine، كيما نقول، كانوا مجموعة من les dirigeants كي تشوفهم تحشم تتخبى، tellement القدر ديالهم ولا ils étaient respectueux. دوكا c'est كيما يقول لك، c'est ال football ديالنا ولا واش قلت لك مقبلات، عطيت لك مثل برك ب les seniors مع les jeunes، ومن بعد واش نوليو نهضروا على الاهلي والسان داونز ولا الاخر، tu peux pas comparer. تما ما يرميوش ولادهم. روح شوف شكون هو حاكم الاهلي، روح شوف شكون هو حاكم الوداد، روح شوف شكون هو حاكم سان داونز، روح شوف شكون حاكم تي بي مازامبي، روح شوف شكون هو حاكم الرجاء البيضاوي، الترجي التونسي، الاخر. ابناء كره القدم. bien sûr. احنا كيفاش اليوم نهار تكون joueur انت يا مليح، نهار تكبر تولي انت يا كبير عليك ال club. تشافي ثاني كبير عليه برشلونه، زيدان ثاني كبير عليه ريال مدريد، ياك؟ non، je regrette. ال football واحد اللي يلعب 9 سنين dans un club، il est même pas convoqué par une invitation. ما تقوليش وانا j'ai pas besoin d'invitation. على كل انا les invitations والله غير يجيبوا لي ولا غنمدهم. وانا كي نحب نشوف JSK نشري ticket كايها متفرج وندخل مع les tribunes نقعد normal. بصح هما داروا خطا اللي ما يتندارش. l'inauguration تاع le stade jamais تنساو الناس اللي داروا التاريخ. قدروش واحد لعب 9 سنين، واحد لعب ماتش، تعيط لي لعب match. non، oui le savons، عيب ندخل في هاد la polémique parce que انا même يقابلوني ما راهي غيظاتك. راهي غيظاتك. bien sûr تغيظني. لو كان كان موح شريف في الحياة يكونوا هما فوق الميدان. لو كان كان موح شريف حناشي حي. للعلم نادى كثيرا بملعب خاص. لو كان موح شريف حي، اللي كانوا لتمات est-ce que 80% ولا 70% يكونوا لتمات واقفين؟ personne ما يقدر يكون لتمات parce que يعرف على بالو سيد مات، مات كيما نقول لك الورقة تاعو طاحت، mais تعب ثاني على هذا ال club. ربي يرحمه. تعب، mais je pense باللي واش عليه l'histoire، كيما يقول لك، كيما tous les clubs تاعنا، il faut respecter les gens qui sont passés par là-bas.